اقول يا مشكاي عمر الادمي منكتب باللوح، وحنا يا باخر ثلث مدري توسطنا، والاعمار بيد اللي منجي سفينة نوح، وعن اجالنا ما به مفر لو تحاوطنا، وعلى الهرج في حثال البشر ما لنا مصلوح. سقايط ومعهم طالبك لا تسقطنا، حديثك عن الانذال ذنب ونقض جروح، عفونا ومن حسناتنا لا تماعطنا، تجنب مجالسهم ودوك الفضاء مفتوح، وسجل عصر مع ذودك ولا تحبطنا، ولا تلتفت للي على ما معك مشفوح، لا يعمل لا يشقى من جطل ويتقبطنا، معرفته قشرة ودك دمها مسفوح، ويا ليتنا في خوته ما تورطنا. خوي ما ينصح صاحبه ما هو مسموح، بعطيك من ناتج معاناتي وعطنا، تجاوزت عن ناس بعمري تجي وتروح، عبرنا علاقات محيطات العلاقات واحتطنا، ولاني على خطوة فارق كثير النوح، إذا صار ما فيها قرابها وتربطنا، تعودت جامل واطوي المعضلة بمزوح، ولا غلط اللي في عناده يغالطنا، إلا وين نشقى في الخلايق بلا مصلوح، وناس انت بالزلة عشان التولقطنا، وحنا ما حنا بي ناس نجي ونروح، لنا سمعة بين النشامة تقلطنا.